السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وما يكون ناقصكم حتى شي خير في الحياة ديالكم. خوتي وحبابي وصحابي وعائلتي الثانيه، مرحبا بكم. الله يكبر بكم، الله يسعد الحياة ديالكم، الله يعطيكم النور والعز والقبول. ودابا خوتي العزاز، دابا انا راه بغيت نصايب الغدا اللي هو الرفيسه يا خوتي العزاز، الرفيسه غرباويه. كنتمنى من الله تشاهدوها، واللي شاهد هاد الفيديو من الاول حتى الاخر الله يجازيه بالخير والله يعطيه النور ويعطيه العز والقبول، والله يعطيكم صحة في صحة جديدة يا صحابي ويا حبابي. اولدي مسكين تيقول لكم like. الله يكبر بكم، الله يسعد الحياة ديالكم. ما تنساوناش اخوتي العزاز من like ومن ال partage ومن الاشتراك على القناه. الله يشارككم في الخير وفي الرزق وفي التيسير، والله يعطيكم صحة في صحة جديده، والله يوقف معاكم، والله يسعد الحياة ديالكم. واللي كيتمنى شي حاجة من عند الله، الله يجعل ربي الحبيب يحققها له عما قريب. ودابا صحابي وحبابي وعائلتي الثانيه، الله يكبر بكم. انا دابا راه خرجت تسخرت يا خواتي العزاز. اولا الصباح ما كانش عندي اتاي، انا مشيت خديت اخواتي العزاز اتاي، خديت كيلو ديال الطحين حرش، ها هو السميده حرشه باش نعدل الرفيسه يا خواتي العزاز. وخديت هاد سكينجبير 10 دراهم سكينجبير، 5 دراهم ديال السمن حار. ها انتو خديت هاد العدس، ما عنديش العدس، خديت 10 دراهم ديال العدس. خديت الخرقوم، ما بقاتليش العطريه، خديت الخرقوم 10 دراهم والبزار 10 دراهم. يعني هاد السيد هذا مول الحانوت الله يعطيه الصحة، والله الا كيتهلا الصراحة. خديت الثومه لحقاش كيقولوا لها، لحقاش هذه من الثومه، الرفيسه خصها الثومه. خديت الدجاج، ها انت تبارك الله تبارك الرحمن. دابا راه على ما اظن الدجاج ولا رخيص، 20 درهم للكيلو، والله الا فروج غزال. المهم انا غنغسل الدجاج اخوتي العزاز هنايا. نغسل بالملحه وب سكينجبير. الملحة والسكينجبير كيرجعوا الدجاج غزال نقي. ايوا ها انت الحبيبة ديالي، من بعد ما فركت الدجاج مزيان يا اختي، ها هو بسم الله تبارك الله وتبارك الرحمن. عرفتي الرفيسه كتجيب الجهة ديال الصدر كتجي واعرة، الصدر ديال الدجاج كيجي في الرفيسه زوين. وكل واحد كيدير على قد حاله، كل واحد كيدير على قد حاله. يعني كاين اللي كيدير فروج، كاين اللي كيدير ربع، كاين اللي كيدير نص، كل واحد شنو. فهمت اخوتي العزاز، كل واحد شنو كيطيب، كل واحد شي كيطيب جوج فراره، شي كيطيب ربعه، كل واحد شحال. كاين اللي كيدير رابعه، كاين اللي كيدير 10 دراهم، كاين اللي كيدير 20 درهم. حنا كل واحد كيدير على قد حاله يا خوتي العزاز، يا صحابي ويا حبابي ويا عائلتي الثانية. الله يكبر فيكم، الله يسعد الحياة ديالكم. انا سنوريكم اللي كنعيش به انايا، اللي كنعيش به انا وليداتي. هانتو الرفيسه خصها البصله، وتكون البصله مقطعه طريفات رقيقين بحال هيدا. اللي ما كيعرفش يدير الرفيسه اولا بغى يتحمس معايا وينوض يعدل حتى هو الرفيسه، حتى هي ماشي حتى هو، حتى الرجال راه كيعجبهم يطيبوا، حتى الرجال كيعجبهم يطيبوا. يا والله بسم الله. ها صحاباتي ويا حبابي ويا عائلتي الثانية. هانتو شدوا البصله كتقطعوها بحال هيدا مربعات رقيقه. هانتو يا صحاباتي ويا حبابي ويا عائلتي الثانية، الله يعد الحياة ديالكم. واللي دخل عندي دخلوا الخير والربح والرزق والتيسير. ايوا ها ولدي خدام ما عرفتش كيدق شنو مورايا. عليك وليدي. هانتو عطيني الربيع. هانتو دايرة بصله وحده، كنت عندي جوج بصلات الساعة لا. المهم ها الربيع هذا غنغسلو باش غنديرو الباطي. اولا غنديرو الزيت. بسم الله. شوفوا يا صحاباتي ويا حبابي ويا عائلتي الثانية، شوفوا بسم الله. ها انت الزيت، الرفيسه ديال الحرشه راه خصها الزيت، خصها تجي شوية من الدمه تبارك الله. نديرو شوية د الملحه. هذه الرفيسه ديالي انا، عيطت لختي تنوض تاكل تفطر. هانتو يا صحابي يا حبابي يا عائلتي الثانية، الله يكبر بيكم، الله يسعد الحياة ديالكم. انا راه ملي كنفتح ال live راه كنحس بالراحة مع صحاباتي وحبابي والله. بسم الله، والله غير دخلوا يا خوتي ويا صحابي ويا عائلتي الثانية، دخلوا شاهدوا لي ال live، الله يكبر بيكم، الله يسعد الحياة ديالكم. واللي دخل عندي الله يعطيه الخير في الجنة والله ينوره والله يسعد الحياة ديالو. هانت اخوتي العزاز معلقه ديال الخرقوم، البزار ما نقاوش باش ما تجيش حارة. هانتو معلقه صغيرة ديال البزار ما تكونش عامرة، ها هي. والخرقوم سكينجبير واخا تقاووا منه ماشي مشكل، راه زوين. هانتو الخرقوم ندير ثمن معلقه كبيرة، يعني جوج صغارين. سكينجبير، سكينجبير راه مزيان اخوتي العزاز. هانتو حركوا ثم حركوا، رجع لعادتي القديمة. هانتو حركوا ثم حركوا باش تدخل العطريه في هاد الدجاج ديالنا. اوليدي ها ها la famille la famille. هذا راه ولدي راه الكرافس هذا ماشي القصبة. لا هذا لا لا هو الربيع. ارى لي المعدنوس من كان الفرق المعدنوس. هذا راه فيها الربيع. قلت لك هذيك الكرافس بوحدها انا اللي دايرة. ندير واحد الراس ديال الثومه. ولا القصبر، هذا القصبر. دابا كترد واحد الربيطه ديال المعدن ديال المعدن، شنو كيجي فيها المعدنوس الرفيسه كيجي فيها المعدنوس. كنغسل اخواتي العزاز، غنغسل الربيع مزيان، غسلو مزيان وعربطو، غنخشي في الكوكوط. وها انايا حطيت الربيع ومع الثومه وغنشحر الدجاج ديالنا وغنزيد عليه العدس. هانتوما معايا. ايوا ها نتوما صحاباتي، من بعد ما عجنت هاد الخبيزه هادي ديال الطحين حرش ان شاء الله يا ربي. ها انت غنقرصها دابا. بسم الله، باش تجي واحد الحرشه غزاله، حرشه غرباويه. الله يعطيكم شي خبيزه ساهله ماهله من عند الله سبحانه وتعالى. ها انت يا صحاباتي، السميده حمقاتني والله. دابا انا غنمشي نقرص على الفراح وهانتوما معايا. ايوا هانتوما يا خوتي العزاز، يا صحابي يا حبابي يا عائلتي الثانية. انا رطيت الكوكوط ودابا انا ملي صايبت الحرشه انا كنوريكم. انا غنقرص اخوتي. الله يحفظكم ليا والله يسعد الحياة ديالكم. ها الحرشه ديالنا تطيب، ها هي، وها الكوكوط ديالنا وصافي. انا نقرصها يا خوتي يا صحابي يا حبابي يا عائلتي الثانية. القصريه هذه باش نتسنى من طيب الخبزة غنفرتت، وانتم تشوفوا معايا التفرتيت ديالي انايا تندير نفرتت. ضروري ندير شوية د السمن حار، باش السمن مالح باش كتجي الرفيسه زوينة يا صحاباتي. واعرة شنو والله الا عرفتوا على سمينه غزاله. هذه 5 دراهم فنه والله. انا واحد المريقه ديال الرفيسه. اي والله. ها الخبيزه ديالنا ديال الحرشه كطيب، وها الكوكوط ديالنا خدامه عتصفر ان شاء الله يا ربي. والله ينوركم والله يسعد الحياة ديالكم. وهذه هي الحرشه اللي عنفرتت معاكم واللي عنوجد لوليداتي الغدا ديالي اليوم. ها انتم الله يكبر بكم، الله يسعد الحياة ديالكم، الله يعطيكم شي خبيزه ساهله ماهله من عند الله. خوتي العزاز، من بعد ما عدلت هاد الرفيسه، شوفوا كي جات الرفيسه غرباويه على قد الحال، تبارك الله وتبارك الرحمن. انا المهم ما مخليش وليداتي بلا غدا، تبارك الله وتبارك الرحمن. راه رفيسه واعرة ولا اروع. قطيطه، شوف فين محطوطة القطه، شوف فين محطوطة القطه، شوف فين جلست، سرقت ولادي، سرقتهم. كنت نقرا صحيت عايم. شمت اخواتي الان، مسكينه حد دوش ليها، شمت ريحه الدجاج وهي تجلس هنايا فوق الكرسي، خليها مسكينه. ايوا خوتي العزاز، الله يكبر بكم والله يسعد الحياة ديالكم والله يفرحكم، الله يفرحكم، الله يعطيكم صحة في صحة جديده، الله ينوركم، الله ينصركم، والله يسعد الحياة ديالكم. ومن بعد ما شاهدتوا لي هذا الفيديو، الله يجازيكم بالخير اخوتي العزاز. الى ما دعيو مع واحد المتتبعه ديالي بلا ما نذكر الاسم ديالها، راها مسلمة واختنا في الله سبحانه وتعالى، دعيو معاها الله يجعل ربي الحبيب يقويها وينصرها على عدوها يا ربي الحبيب. الناس اللي كيعاديوها يا ربي الحبيب تنصرها عليهم، ويا ربي الحبيب تقويها، ويا ربي الحبيب ترجع لها حقها وحق وليداتها، ويا ربي الحبيب تغلبها على من عداها. هادشي اللي كنطلب الله سبحانه وتعالى. عافاكم اخوتي العزاز، لما دعيو مع هاد السيدة هادي راه تدير غير الخير وفاعله الخير، وربي الحبيب ما يخيبهاش. كنطلب الله سبحانه وتعالى يقويها وينصرها ويغلبها على من عداها. يا ربي. يا ربي امين. يا يا ربي. ربي الحبيب امين. الا ما دعيو معاها يا خوتي العزاز، يا ربي الحبيب ينصرها، ويا ربي الحبيب يقويها، ويا ربي الحبيب يغلبها على من عداها. ندعيو معاها حنا الاول. احنا الاولين يا ربي الحبيب، دعيو. يا ربي الحبيب يوقف معاها، ويا ربي الحبيب ينصرها، آمين. ويا ربي الحبيب يرزقها القوة باش توقف آمين. على رزقها، امين. وربي الحبيب يرجع لها الرزق ديالها حتى لبينات يديها. امين. والله يدهيهم في مشاكلهم. اه والله، الله يدهيهم في مشاكلهم ويبعدوا منها، ويخليو لها رزق وليداتها، ويخليو لها حق وليداتها، وربي الحبيب ينصرها. راه واحد الاخت من اطيب الخلق الله بحال وجهكم، الله يكبر بيكم وبسلامه عليكم. ودعيو مع هاد الاخت، واللي سال اخوتي الفيديو يدير واحد like و partage واشتراك على القناة، الله يكبر بيكم. شكرا لكم الحباب يا العزاز يا الغالين على قلبي، شكرا لكم.